الغيارات معاك اما تعلق او اما تهوي كل شويه. فشاف السلكان دول الاسود والابيض ده بتاع الاول، لانه هنا بص فوق، طلع فوق هنا كده، بص من قدام الاسود ممكن واحد تلاقيه مركب الابيض من قدام برضه مفيش مشاكل عادي شغاله معاه. فانت اسلاك اما تو عايز تشد تلاقي المكنه مش قادر تاخد الاول، عايز تديها الاول ماشي. شاف السلك اللي من قدام الابيض ولا الاسود يبقى هنيجي فاتحين على الجلاج ده شويه كده ماشي. ولازم ترجع الصماله دي وراه، عشان هي دي الصماله دي هي لما تمسك تخليه ما يهوش تاني منك. تمام، احنا بنوري بس المكنه دي مظبوط. والرابع مش قادر تاخد الرابع المكنه معاك، اما تاخد الرابع بالعافيه، عايز انت تشد سنه على الرابع هتيجي مهوي السلك ده شويه ماشي، وتيجي رابط برضه الصماله دي وراه كده ماشي. بس اهم حاجه ان انت تتاكد من ان الاسلاك دي الابيض ده من ورا والاسود من قدام كده. الابيض ده من ورا يبقى كده انت ده بتاع الرابع، تمام. من قدام هنا يبقى ده بتاع الاول. فتنزل عليه من تحت كده، مش اما تاخد الاول يبقى تشد تفتح سنه على الجلاش ده، تفتح سنه كده هتاخد الاول معاك مرتاح، تمام. ولو مش واخد الرابع برضه هتفتح سنه على الابيض ده، بس اساسي ترجع الصماره دي لورا لان هديت مش هتخليها هو معاك تاني، تمام. ولو عجبكم الفيديو اعملوا اشتراك في القناه.